وقلنا شكون هو المغتصب. البنت الا هضرت صافي تفرقعت الرمانه، تقول شنو كاين، قابطها في يد وهي عتحس بك وعتفرقع ديك الساعة الرمانه، حيت هادشي وقع ليها وهي قاصر وهي قاصر وهي قاصر، حيت هي مازال قاصر لحد الان، مازال قاصر. ولا واخا تكبر وتزيد شوية راه مازال قاصر. غادي نربحك حيت انا غادي نربحك حيت انا يعني داكشي ديالي صادق ما تنكذبش. وانت كتقول الورقة الرابحة اللي هي البنت. ايوا سيدي، منين الورقة الرابحة هي البنت عندك؟ وورينا شكون هو المغتصب وسالينا، والبنت تورينا شكون هو المغتصب. هي خايفة عليك وانت خايف على راسك وشادها عندك. شنو هو الدليل؟ الدليل هي البنت، هي البنت راه عنده، هي اللي غتهضر. ولكن انا عندي دليل واحد. وقع لها داك شوية صغيرة وهو مولف عليها، ما بغاتش تاخذ حقها، بغات ديك السيد تشوفو مازال يعني كي شنو كيدير معها حوايج اخرين، مازال باغية هي يدير كوارث اخرين. وراكي حيدتي من القلب، حيدتي من البال، صافي ساليت منك سستك، حيت انتي ماشي بحال البنات اللي كيسعفوا مواتهم واللي كيساندوا مواتهم وتقولي لي وهادشي اللي تقولي لي شنو كاين وهادشي اللي واقع لك، شوفي كي شنو كديري وكتخرجي تهاجميني. داكشي علاش انا صافي حيدتك من اللائحة ديالي. انتي دابا كتعتبري بالنسبة ليا انا وبالنسبة للعالم مسخوطه، وحقك ما بغيتيش تجيبيه، هذاك شغلك، هذاك شغلك، حقك، حيت انا اللي كندافع على هذا الحق هذا. ولو انا صافي ساليت منك، انا حيت بديت هذا الحق وغنبقى فيه حتى ناخذ الحق ديالك وديالي كأنا كأم اللي ولدتك، وكنت باغا على نيتي باغا نفرح، حاجة ما بقات حتى حاجة ما كملات. وبديت هاد الشيء هذا خصني نكمل عليه. هاد الشيء اللي ما كيشرفش المجتمع ديالنا، ما كيشرفناش حنا كأسرة. عمرني ما كنت كنظن راسي غنكون هكا مشوهة في العالم، وماشي انا اللي مشوهة، هما اللي مشوهين، وماشي انا اللي بديت، هما اللي بداو المشاكل ماشي انا. ولاني الله سبحانه وتعالى دابا ياخذ الحق. هذه سنتين باش شكيت هكا البنات وشكيت العائلة ديالي وقلت لهم شنو جاو ما صدقوش هذا الشيء، ما دخلهمش لهنا، حيت حتى واحد ما يصدق هذا الشيء هذا، ما دخلهمش باش انت تقول انا غرت منك. انا ما غرتش منك، حيت انا اللي طلقتك، وانا دابا منين رجعت لك مؤخرا انا اللي سمحت فيك، انا اللي سمحت فيك، حيت لقيتك ما شنو نقول لك، لقيتك ما عرفتي شنو باغي دير ليا هاد نتايا، ما عرفت شنو باغي دير ليا، ما شنو الهدف ديالك باش رجعتيني وباش رجعنا انا وياك. وانا سمحت فيك، انا اللي طلقتك، ومنين رجعنا كون ما كنتش انا نبغي نرجع معاك ما نرجعش. يعني انا قبلت على وجه الوليدات، وفي دابا في التالي انا اللي سمحت فيك، حيت لقيتك ماشي راجل، ماشي راجل، ماشي الراجل اللي كيدافع على مرته، الراجل اللي كيشوه مرته. لقيتك انت كتشوه المراة ديالك، ماشي كتدافع عليا. يعني لقيت نقاط خايبين، وقلت لك راه كتشوهني، راه كتحط البنت كتسخطى فيا، راه وما حشمتي وما راحيتي، وليتي حطيتيها كتخطي فيا، وليتي حطيتي داك شبر اللارب، ديك نص بلاصة حطيتيها كتهضر فيا، داك الشارفه اللي قد اكثر من امك وراها كتبان فيها الضو عليها اكثر من امك، كتحطها كتعايرني. المهم انا سستك، حيت كنطلب الله سبحانه وتعالى ياخذ لي حقي على حسب داك الشوهه اللي شوهتيني، وحق بنتي انا كنطالب عاوتاني في القانون، عاوتاني ياخذوا لي حقي بالقانون صافي فقط. انا ما كنتعداش، وهادشي اللي كنقوله موثوقة منه. انا عندي شي شوية هكا ديال الشرح، راكم عارفين انا ما فايت لياش في هاد مع هو فايت لي في التخربيق وفي الخواض، كيعرف يكسب الناس ويعرف كيفاش يستحوذ على الناس بطريقته. وانا لا، انا سبحان الله عمرني ما وقعت في هاد المواقف ولا هذا. داك حشيه الهضرة ديالك غنوريك على هادشي اللي كديري، وغنوريك انت اللي راكي كتقولي ال sac ديال ال réclame، انت اصلك من ال réclame، انت يا الشيطان على حبابك، انت اصلك من ال réclame، ما بزاف عليك السكن. هذيك ال sac ديال ال réclame هي منين جات؟ هي اصلا جات من ال réclame. شوفوا ديك نص بلاصة ما خلات حتى بلاد، حتى بلاد راكم عارفين، فهموا يا الفاهمين. هو راضي بها دا، عرفتي علاش داها؟ حيت دارت على العالم، راكم عارفين غتكون معلمه. معلمه داكشي اللي كنت انا حيت كنستحيا ما كنديروش، هي راه كديرو. قسما بالله انا راه كنضحك من قلبي، سمحوا لي كنضحكوا. دابا هنا الديور عندنا قرابين يسكتوا الجيران مساكن كيسمعوني. قلت لكم راكم عارفين ايه معلمه. وداكشي علاش هو راه شاد فيها و même temps كتخدم له الروتين اليومي، ايوا وخدامين غير بالمؤخرات ديالهم وسير وسير. متعوده. شوفوا جميع الاجناس. ايوا راكم عارفين هو مسكين كان طايب وهاري، ايوا راكم عارفين. خبر براسكم. ايوا هي كانت متعوده، ايوا جات حافظه الدروس. هي طبقات الدروس معاه مزيانين، داكشي علاش. ايوا واش نقول لكم، سمحوا لي راه كان وصلت معكم لشي niveau اللي هي اللي وصلتني لهذا ال niveau هذا. هذيك السيدة هي اللي وصلتني لهذا ال niveau، وان شاء الله ملي عتبان الحقيقة راه ما يمكنليش انا نبقى نهضر انا في هذا الشيء كامل. بهذا المستوى بهذا الشيء نضحك معاكم، ولكن ما وصلوش لهذا الشيء هذا، حيت ديك السيدة هي اللي جبدتني الاولى، وحتى انا خاصني ضروري راكم عارفين. نرد ليها الصرف، نرد لك الصرف، حيت انا عندي حق الرد، حق الرد ولا بد. قولي لي في التعاليق، هي راه كتدخل كتهجم، راه دايرة كتكتب في التعاليق طلقها طلقها ليست بأم، ويا اختي طلقيني انت. شدي شوفي شدي الكاغيط وديني طلقيني انت احسن. هو ما بغاش يطلقني، ما عرفت علاش.